أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. उलाइका यहाँ पर मध्य मुत्तसिल यानी बड़ी मत करेंगे। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरऊ अद्दलालत बिलहुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। मसलुहुम कमसलिल लज़ी इस्तवक़द नारा مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم فلما यहाँ पर मध्य मुनफसिल यानी छोटी मत करेंगे। अदाअत यहाँ पर मध्य मुत्तसिल यानी बड़ी मत करेंगे। ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم ولو शाह यहाँ पर मध्य मुत्तसिल यानी बड़ी मत करेंगे। إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. मीम यहाँ पर इख्फा करेंगे। الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. आपको ये वीडियो कैसी लगी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। खुदा हाफिज़।